صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم لكن مدحت مقالتي بمحمد يا رسول الله يا حبيب الله يا من خلق من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت من كل عين كأنك قد خلقت كما تشاء